أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم على قناة كيفاش وعلاش. الحلقة ديال اليوم غنطرقوا فيها لطريقة حجب المكالمات الواردة من رقم معين أو مجموعة من الأرقام اللي كيسبوا لكم الإزعاج أو لتفادي أي مشاكل. غنشوفوا الطريقة على هواتف تحت النظام أندرويد، ويندوز فون وكذلك الآيفون. إذا على بركة الله، الجزء الأول غنشوفوا فيه الطريقة بالنسبة للأندرويد. إذا كنمشيو les paramètres، كنختاروا appels، tous les appels، rejet automatique. rejet automatique يعني ال blocage ديال les appels من un numéro ولا des numéros. كناكتيفيو ال rejet. من بعد كنمشيو liste de rejet automatique. هنا عندنا الامكانية اننا نغوجتيو les appels مثلا اللي من source inconnue، يعني les appels masqués، كناكتيفيوها. الا بغينا نغوجتيو les appels من رقم معين، كنكليكيو en bas، كنديرو créer، كليكيو على créer، وهنا كندخلو الرقم المعين اللي بغينا نغوجتيو les appels منه، كنطابيو رقم، كنديرو enregistrer. وهكذا في هذه الحالة اللي عندنا حنايا هذا الرقم بلوكينا les appels اللي جايين منه et aussi les appels inconnus ولا les appels masqués. كاين طريقه اخرى في الهواتف الجداد تحت نظام اندرويد. كنمشيو لل clavier بحال بغينا نكومبوزيو un numéro، تنكليكيو en bas وكنمشيو ل paramètres d'appel. paramètres d'appel، كنمشيو ل rejet de l'appel، mode rejet automatique، كنشوفو la liste. وهكذا يا اما كنغوجتيو عاوتاني les appels masqués ولا كناجوتيو un numéro bien précis اللي بغينا نغوجتيو. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش هاد ال configuration في التليفون ديالهم، اللي عندهم تليفون اندرويد ب système شوية قديم، كاين واحد l'application فعاله اللي كتقدر دير la même chose اللي هي Call Block. كتيليشارجيوهم من Play Store facilement. هاد l'application فيها بزاف ديال les modes، بزاف ديال الاختيارات، من بينهم الى جينا en bas عندنا soit ال blacklist ولا ال whitelist. هما جوج ديال الطرق باش نحجبوا المكالمات الواردة من ارقام معينة. ال blacklist كتقول لنا باللي غنحجبوا المكالمات الواردة من ارقام محددين، يعني عندنا مثلا واحد ثلاثة ديال الارقام كندخلوهم هنايا كيف ما شفنا في الطرق السابقة، وكنستقبلوا جميع المكالمات الا من هذوك ثلاثة الارقام. بالنسبة للمبدا ديال ال whitelist او la liste blanche، هنا كنستقبلوا المكالمات الواردة من الارقام اللي في هاد la liste uniquement، يعني اي رقم خارج هاد la liste ولا inconnu ولا شي حاجة ما كنستقبلوش. هادو هما الطرق اللي كاينين. اذا هادشي بالنسبة للاندرويد. ثانيا بالنسبة للويندوز فون، طريقه بسيطة. كنمشيو les paramètres، كليكيو على paramètres، كنمشيو ل filtrage d'appels plus SMS، تناكتيفيو ال filtrage، la fonction activée. وهكذا اي numéro بغينا نبلوكيوه كان il suffit اننا نمشيو l'historique ديالنا ولا liste de contacts. par exemple نمشيو l'historique، كنختاروا un numéro اللي بغينا نبلوكيو وكنكليكيو عليه مزيان وكنديرو bloquer le numéro، كليكيو على bloquer le numéro، كنكونفيرميو، وهكذا le numéro كيكون عندنا bloqué sans problème. الان ثالثا بالنسبة للايفون و les produits ابل، طريقه بسيطة. كنمشيو لل contacts، تنختاروا واحد contact bien précis، كنكليكيو عليه، كنضغطو، كنهبطو en bas، كنلقاو bloquer ce correspondant، كنكليكيو عليها، وهكذا ما كنبقاوش نستقبلوا مكالمات او les SMS من هذا ال numéro. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش هذه الخاصية واللي كاينه غير في iOS 7 فما فوق، كاينه l'application اللي كدير la même chose اللي هي iBlacklist، واللي هي une application simple كنانستاليوها، وعندنا حتى هي فيها مبدا ال blacklist ولا ال whitelist، وفيها l'historique، فيها بزاف الحوايج. اذا هكذا شفنا الطرق بالنسبة لانواع الهواتف اللي هي متداوله بزاف واللي مستعملة بزاف. كنتمنى تكون الحلقة ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تكون كانت حلقة مفيدة. ديروا j'aime، بارطاجيو، تابوناو la chaîne، وشكرا على متابعتكم.